السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لم يكن أحد يتوقع أن طعام السلاطين سينتهي به المطاف في التراب، لتبدأ اللعنة التي هزت أركان المدينة بأكملها. في منتصف الليل كانت الأرملة زاد السلاطين تجمع الحجارة السوداء القاسية من الطرقات المظلمة، والجميع يظن أنها أصيبت بالجنون. ومن شرفته العالية وقف التاجر الجشع قارون النحاس يملأ الزقاق بسخريته القاتلة من فقرها وحجارتها غير قيمة. تجمع أهل البلدة يتهامسون ويضحكون، أداروا وجوههم عنها واصفين إياها بالمرأة التي تطعم أطفالها وهما من صخور الأرض. لكن زاد السلاطين لم تنظر خلفها، وحملت سلتها الثقيلة ومضت في طريقها نحو كوخها المهجور عند أطراف وادي العنود. داخل الكوخ البارد كان طفلها الصغير نورس يبكي من شدة الجوع الممزق لأحشائه، منتظرا عودة أمه بأي شيء يؤكل. دخلت الأم والدموع تحرق عينيها، ووضعت الحجارة القاسية بجانب القدر الضخم المشتعل بالنار، وهي تهمس بكلمات سرية غامضة. ألقت بالحجر الأول في الماء المغلي، فحدث أمر مرعب لم تشهده المدينة من قبل، وبدأت الحجارة تتشقق بعنف. انشق الحجر الأسود في الماء ليخرج من جوفه عسل ذهبي مشع، تفوح منه رائحة طعام خارق يسد جوع السنين. وفي تلك اللحظة كان الحارس الصارم بركان السيف يراقب الكوخ من بعيد، واستنشق الرائحة التي جعلته يدرك أن سر الأرملة أكبر من مجرد صخور. انطلق الحارس بركان السيف كالسهم في أزقة المدينة المظلمة، وقلبه ينبض بالرعب من السر الذي اكتشفه خلف أسوار الكوخ المهجور. اقتحم بركان مجلس التاجر الثري قارون النحاس ليروي له ما رأته عيناه وما استنشقه من رائحة الذهب السائل. وفي تلك الأثناء كانت زاد السلاطين تطعم طفلها من ذلك العسل المشع ليعود الدفء والحياة إلى جسده الصغير الضامر. وقف الطفل نورس على قدميه مجددا، واختفت علامات الجوع من وجهه النحيل، وكأن معجزة سماوية قد حلت بكيانه. اشتعلت نيران الجشع في قلب قارون النحاس، وصرخ بصوت زلزل أركان الغرفة، مقسما أن هذا الكنز لن يظل في يد امرأة فقيرة. تحركت قوة من الحرس الأشداء بأسلحتهم الثقيلة في عتمة الليل، متوجهين بنوايا خبيثة لسرقة سر الأرملة المستضعفة. وفجأة تحطم باب الكوخ القديم بعنف شديد، ليدخل الطغاة مفسدين لحظة الأمان القليلة التي عاشتها العائلة الصغيرة. وقفت زاد السلاطين بجسدها النحيل كالسد المنيع، تحمي طفلها المرعوب خلف ظهرها، وتواجه نصال الرماح بقلب يملأه الخوف والغضب. تقدم قارون النحاس وعيناه الزرقاء تلمعان بشهوة المال، وأشار بيده نحو القدر المغلي، آمرا جنوده بمصادرة الكنز فورا. انتزع الحراس القدر المبارك بقسوة، وسكبوا جزءا من العسل على الأرض، بينما طرحت زاد السلاطين أرضا بلا رحمة ولا شفقة. خرج قارون النحاس من الكوخ ممتلئا بالزهو والكبرياء، تاركا خلفه عائلة محطمة، وهو يظن أنه ملك كنز الأرض بأكمله. وفي زاوية الكوخ المظلم ضمت زاد السلاطين طفلها نورس إلى صدرها، تهمس في أذنه أن العدالة السماوية لا تنام أبدا. أمر التاجر الجشع بإشعال النيران تحت القدر في قبو قصره المحصن، طمعا في استخراج المزيد من ذلك العسل الذهبي المشع. لكن المعجزة تحولت إلى لعنة، وبدلا من العسل الشهي بدأ القدر يغلي بزيت أسود قاتم، تفوح منه رائحة الموت والخراب. تلاجع قارون النحاس للوراء، وركبتيه ترتجفان من الصدمة عندما رأى كنز الأرملة يتحول أمام عينيه إلى سائل ملعون. ومع شروق الشمس لم تيأس زاد السلاطين، بل خرجت وعينها مليئة بالإصرار، تحمل معولها متجهة إلى جبل الحجارة من جديد. ومن خلف الصخور كان الحارس بركان السيف يراقبها بصمت، وقد استيقظ ضميره بعد أن رأى قسوة سيده وجبروت هذه الأم. ضربت الأم الصخرة بضربة واحدة، فإذا بنور رباني ينبثق من أعماق الجبل، كاشفا عن سر عظيم خبأته الأرض للصابرين. خرج الحارس بركان من لخبئه، وجثى على ركبتيه أمام الأرملة مستسلما، مقدما سيفه وولاءه لحماية سر المعجزة الجديدة. وفي ذات اللحظة كان قصر قارون النحاس يغرق في حريق الزيت الأسود الملعون، ليدفع ثمن ظلمه وجشعه أولى أثمان العذاب.
فر قارون النحاس من قصر المحترق يجور أذيال الخيبة، والناس ينظرون إليه بذهول وهو يصرخ متهما للأرملة بالسحر والشعوذة. جمع التاجر جنده ورفع شكواه إلى ديوان السلطنة مطالبا بمحاكمة الأرملة بتهمة جلب اللعنات وتدمير تجارة المدينة. وقفت زاد السلاطين في مجلس القضاء شامخة كالجبال، ولم تهتز ملامحها الشاحبة أمام أكاذيب الرجل الذي سرق طعام أطفالها. وفجأة تقدم الحارس بركان السيف متمردا على سيده القديم، ورفع الحجر المشع أمام السلطان ليفجر الحقيقة التي صدمت الجميع. أذهل المشهد السلطان والحاضرين، وتبين لهم أن الحجارة ليست سحرا، بل هي بركة نقية لا تظهر إلا لمن صفى قلبه من الدنس. أصدر السلطان حكمه العادل فورا بنفي التاجر الجشع ومصادرة ما تبقى من أمواله لتوزع على فقراء وادي العبيد. سحب الطاغية ذليلا مهانا في الأغلال ليدفع ثمن كل لقمة حرم منها طفلا جائعا أو امرأة مستضعفة في هذه المدينة. التفت السلطان إلى زاد السلاطين مكرما إياها، وأمر لها براتب شهري ومنزل كريم يليق بصبرها وعزة نفسها. خرجت الأم وابنها من بوابة القصر تحفهما كرامة الله، وبجانبهما الحارس الوفي بركان الذي نذر حياته لحمايتهما. ومنذ ذلك اليوم تعلم أهل المدينة درسا لن ينسوه أبدا، أن خلف كل مستضعف قوة خفية، وأن الحجارة قد تصبح ذهبا بفضل الصادقين. استقرت زاد السلاطين في بيتها الجديد، وبدأت في تنظيم البركة التي وهبها الله إياها لتوزعها بحكمة على من يستحق. ولأول مرة منذ سنوات جلس الطفل نورس يأكل خبزا نقيا ودافئا دون أن يخشى قسوة الجوع أو بطش الطغاة. وفي الخارج وقف الحارس بركان السيف كالسد المنيع يحرس مدخل البيت بيقظة تامة، معاهدا نفسه ألا يتكرر ظلم الماضي. وعلى أطراف المدينة كان قارون النحاس يسير وحيدا في المنفى، يجر أذيال الذل بثيابه المتسخة التي أكلها الطين والتراب. التفت الطاغية نحو المدينة وعيناه تشتعلان بحقد جديد، مفكرا في حيلة خبيثة يستعيد بها ثروته وينتقم من الأرملة. التقى قارون في غيابات الليل بقطاع الطرق ينسج معهم مؤامرة دنيئة للهجوم على بيت الأرملة وسرقة الحجارة المشعة. وفي تلك الليلة شعرت زاد السلاطين بانقباض في صدرها، وكأن هواء المدينة يحمل نفحات من شر يقترب نحو عتبة دارها. تسلل اللصوص المقنعون فوق الأسوار بحذر شديد، وعيونهم تبحث عن مخزن الكنز المبارك، والأسلحة تلمع في أيديهم. لكن بركان السيف كان لهم بالمرصاد. خرج من العتمة كليث هصور، ورفع رمحه لتبدأ معركة شرسة دفاعا عن الحق. وفي الداخل أغلقت الأم الأبواب بإحكام، وحضنت طفلها وهي تسمع أصوات صليل السيوف تهز أركان الفناء الخارجي. بضربة واحدة قوية من رمحه تمكن بركان السيف من دحر المهاجمين، مبرهنا على شجاعته وعزيمته في حماية أهل البيت. بينما كانت المعركة مشتعلة، تسلل قارون النحاس من الباب الخلفي مستغلا انشغال الحارس، ومعه مفتاح قديم صنعه خفية. انفتح الباب بصرير مرعب، وظهر الطاغية قارون من وسط الظلام ليرتعد الكوخ مجددا بجبروت رجل لا يعرف قلبه الرحمة. لم تتراجع زاد السلاطين هذه المرة، بل واجهته بعينين تشتعلان غضبا، وهي تقبض بيدها على سر البركة الإلهية. مد يده الآثمة لينتزع الحجر المشع، طامعا في استعادة ثروته الجاهلة، متجاهلا كل التحذيرات واللعنات السابقة. وفي اللحظة التي لمست فيها أصابعه الحجر، انفجر نور زمردي هائل صدم أركان الغرفة لتبدأ معجزة العقاب الأكبر. نظر قارون النحاس إلى يديه برعب لم يعرفه قط، فقد بدأت أطرافه تتحجر وتتحول إلى صخرة سوداء صلبة وقاسية. راقب الطفل الصغير المعجزة مذهولا، وهو يرى الرجل الشرير يتصلب مكانه وينتهي به المطاف كتمثال أصم بلا حراك. دخل بركان السيف الغرفة مسرعا بعد هزيمة اللصوص، ليتجمد في مكانه من هول المنظر وعظمة الجزاء العادل. انتهت ليلة الخوف، وبقي تمثال الطاغية شاهدا أبديا في الكوخ على أن عاقبة الجلم والافتراء هي الخراب والموت المحتم. ومع إشراقة الصباح الجديد قام الحارس بركان السيف بربط تمثال الطاغية المتحجر فوق عربة خشبية ليعلنه عبرة أمام الجميع.
طافت العربة وسط سوق المدينة الكبير، وتجمع المئات من الأهالي يتهامسون بذهول وصدمة من نهاية الرجل الذي ظن أن ماله سيحميه. وضع التمثال في ساحة المدينة الرئيسية ليبقى نصباً تذكينياً يذكر الأجيال القادمة بأن الظلم ظلمات وأن الجزاء من جنس العمل. أصدر السلطان مرسوماً ملكياً فورياً يعلن فيه براءة الأرملة رسمياً ويمنحها الولاية الكاملة على وادي الحجارة المبارك. خرت زاد السلاطين ساجدة لربها باكية من شدة الفرح بعد أن ظهر الحق وزهق الباطل، وتبدلت أيام العذاب بأيام الطمانينة. انطلق الطفل نورس يركض في الحقول الخضراء الواسعة بعد أن فارق الخوف قلبه الصغير، وعادت الضحكة لتزين ملامحه البريئة. فتحت الأرملة الجبل أمام فقراء البلدة والمحتاجين ليعملوا فيه ويستخرجوا من حجارته خيراً وفيراً يغنيهم عن السؤال. وقف بركان السيف على قمة برج المراقبة يحرس الوادي الجديد، شاعراً بالفخر لأنه اختار طريق الحق والعدالة بدل الجشع والمال. وتحول الكوخ القديم المتهالك إلى دار كرم واسعة تفتح أبوابها لكل عابر سبيل وجائح، كرمز للخير الذي لا ينقطع أبداً. وقفت زاد السلاطين مع ابنها يتأملان المدينة الهادئة، وقد سطرت قصتها بدموع الصبر وجمر المعاناة لتصبح أعظم ترند تاريخي. لم تكتفي زاد السلاطين بإطعام أطفال الجياع، بل جعلت من دارها منارة للعلم والمعرفة تمحو بها ظلام الجهل من عقول الجيل الجديد. أطلق الطفل نورس حمامة بيضاء نحو السماء لتطير حرة في الأفق كرمز للسلام والحرية التي عادتا لتظللا سماء المدينة. وفي كل ليلة كان تمثال قارون النحاسي يقف وحيدا تحت ضوء القمر البارد، يذكره كل غاد ورائح بعاقبة الظلم والافتراء. أصبح بركان السيف قائدا لحرس المدينة الجديد، يطوف الشوارع فجرا ليضمن ألا يبيت في هذه الأرض مظلوم أو جائع. ازدهرت تجارة المدينة وعم الرخاء كافة أرجائها، وتحولت الحجارة البسيطة بفضل البركة الإلهية إلى مصدر عيش كريم للجميع. ومن شرفته العالية نظر السلطان بارتياح إلى مملكته التي تطهرت من الجشع، مدركا أن أمن البلاد يبدأ بنصرة الضعفاء. بقيت زاد السلاطين كما هي، لم يغيرها الجاه ولم يفسدها المال، تخدم المحتاجين بيديها النحيفتين اللتين جمعتا يوما حجارة الطريق. دونت قصتها العجيبة في كتب السلاطين وتاريخ المملكة لتتناقلها الركبان وتصبح حكاية ملهمة تحبس الأنفاس عبر العصور. سارت الأم وطفلها نحو الأفق المشرق، تاركين خلفهما ذكريات الجوع والألم، ومستقبلين فصلا جديدا مكللا بالعدل والكرامة. وهكذا سخروا من الأرملة التي تجمع الحجارة من الطريق، حتى اكتشفوا في النهاية أنها كانت تطعم صغارها بركة لا تنتهي. شكرا لكم يا جماعة على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك، وياريت شير، وياريت تكتبوا لي تعليق، واستنوني إن شاء الله في القصة القادمة.